عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة وتلقتكم la vidéo تاع اليوم بخير يا ربي. هنا اليوم جيتكم بوصفه جد رائعة اللي هي حلوة الترك اللي حنديروها في الدار، خير نتاع البرا mille fois، و fondant تاع حلوة الترك بطريقة جديدة. احنا والفنا غير ب chocolat و pistache، بحلوه الترك طريقه روعه. هنا واش عندي تاع 6 عباد: 4 حبات بيض، عندي 25 غرام noix de coco، 25 غرام فرينه، وعندي الطحينه اللي تشروها من السوبيرات، الطحينه هي العنصر الاساسي فيها، 100 غرام. وعندي هنا الزبدة اللي تكون ذايبه حوالي 50 غرام، والسكر 60 غرام سكر عادي، و chocolat blanc، هنا ما chocolat blanc نديرو 100 غرام. اول حاجة نسبقوا بها هي البيض والسكر، نخلطوهم كيف كيف كيما نديرو في ال fondant normal. وهنا ديما تكونوا سابقين بالشوكولا والزبده يذوبوا مع بعضهم. انا ذوبت كل حاجة وحدها باش نوريكم المقادير. شوفوا هنا خلطهم هكا juste باش يبيض الخليط، ونديروا الزبدة والشوكولا كما قلت لكم يذوبوا مع بعضهم. انا بطريقة هذه نخلطهم كيف كيف. وهنا نعاود معاكم المقادير: قلنا chocolat blanc 100 غرام، قلنا 50 غرام زبدة، و4 حبات بيض، و50، عفوا، و60 غرام سكر عادي. هنا نبداو نخلطوهم كيف كيف مع بعضهم بطريقة هذه. المقادير هذه تخرج لكم تاع 6 كؤوس، 6 عباد. ونجي الطحينه، الطحينه هي اللي راح تعطيكم الذوق تاع حلوة الترك، de toute façon هذه هي la base تاع حلوة الترك. نديرو 100 غرام، هذه هي العنصر الاساسي. تتباع عند اي supérette، تقول عطيني طحينه يعطيها لك، ولا دوك ندير لكم الوصفة تاعها تخدم في الدار، هي تشراها خير وخير. voilà، هنا نجي نخلطها هكا مليح ونبدا نرمي عليها ال noix de coco والفرينه. صدقوني فيه واحد البنه، واحد البنه. هنا شوفوا ما فيهاش حلوة الترك، فيها الطحينه، mais هذا fondant حلوة الترك كي تذوقوه وتخدموه ثم رجعوا لي بالخبر تفهموا كلش، surtout هذيك اللمسة الاخيرة، هذيك 25 غرام تاع noix de coco تفرق لكم في الذوق carrément، surtout الناس اللي تعشق حلوة الترك. هنا نجي les verrines تاعي هذوما تاع الالومنيوم اللي نكون درت لهم الزبدة وتحلوها على اقل درجه حرارة، ال cuisinière déjà تكون سخونة، ويطيبوا مده تاع 8 دقائق pas plus، 8 دقائق c'est bon طيبوا، تخليها شوية تحكم روحها تنحي لكم. هنا انا ڨريسيتهم بالزبده ونروح نحطهم يطيبوا. كما قلت لكم ال four تكونوا مشعلينه من قبل. هنا حنروحو نديرو الوصفة تاع حلوة الترك. جبت 2 كيلات تاع اللحظة بكيلة ونص sucre glace بنفس الكيلة، والطحينة نلمو باها، والمكسرات. هنا تبعوا معايا ديما بنفس الكيلة، الكيلة حبيتو كبيرة ولا صغيرة. انا هنا درت اللحظة اكثر من sucre glace باش ما تجينيش elle est trop sucrée. تقدري تخدمي بها البنيون اي حاجة وما تجيكش حلوة اللي تقهم. انا درت كيلة ونص sucre glace، كما تقدري ديري كيلة برك. خلطهم كيف كيف ونجيبو الطحينه نلمباها. هنا راني حبيت نوريكم قداه ادت لي الطحينه، عفوا. شوفوا هنا فرغت كيلة، حنبدا نلم. هنا من المستحسن ما تطروهاش مليح، normalement كيلة وربع تكفيكم، ما ديروش كيلة ونص كيما درت انا، كيلة وربع راح تكفيكم. تما هنا كاينه ناس تحب مقادير مضبوطة، هنا حبيت نسيي معاكم même الطحينه، وتبدي تلمي بيديك تلحقي للقوام تاع حلوة الترك. شوفوا كيفاه، صدقوني واحد البنه، واحد الذوق روعه، تخرج لكم كيما تاع البرا كيما هي، وما تخرجش تقهم ولا تجيك من ذيك الحرارة كي تاكلها. انا هنا دوك تشوفوا في الفيديو deuxième خدمت بها البنيون، خرج لي ما شاء الله. هنا انا درت كيلة ونص، mais نتوما كيلة وربع je pense que تكفيكم، parce que الطحينه خفيفة وثم تتلم مع اللحظة وال sucre glace. هذا واش فيها حلوة الترك تاعكم. هنا واش راح نبدا نجيب، شوفوا القوام تاعها كيفاه، صدقوني غير روعه، surtout الناس اللي تحب تخدم الحوايج هذه في دارها. هنا جبت ال moule درت له papier film ولا ديروا sachet ما تلصق لكم، شو شوية مكسرات اللي عندكم باش ديكورو بها وتبانكم الشكل تاع حلوة الترك. انا كنت نستف في اللوز تاعي باش ندير له décoration بالطريقة هذه. نتوما كيما تحبوا، كيما تقدري ديري pistache، كيما تقدري ترميه cassé هكاك برك. انا de toute façon هكا وغرق لي الداخل خاطر درتها شوية طرية تخلي اللوز لداخل، معليش. درت لها حتى الجوز، ونجي نبدا نفرغ بالعقل. شوفوا هنا كيف هاني نفرغ بالعقل باش ما نفزتش الشكل تاع اللوز من تحت. تخرج لكم كمية ما شاء الله. درت كيله صغيرة وشوفوا كيفاه خرجت لي هذه l'assiette complète. هنا دوكا نبدا نعجنها مليح بيدي، ما اعجني وما تخافيش. هنا راح ترقلي الشكل تاعها، surtout الا حبيتي تنحاها هكا دويره complète. Voilà دوكا واش نجي ندير، نعبز عليها بالقاعدة تاع الكاس باش تعطيني la forme مليحة كيما نقولوا. Voilà شوفوا هنا كملت ريقلتها complet، ونروح نحطها في الفريجيدير تبرد لي حتى تخرج لي دم تاعها. شوفوا هنا الفوندون بعد 8 دقائق اللي طاب لي. شوفوا كيفاه هنا كي نحي هنا، شوفوا juste هكا نحي بالمغرف ولا بالموس، ما يلصق لكم ما والو، ديروا برك الزبدة. دوك هنا حبيت نوريكم كلش، ما حبيت نقطع فيه ما والو. شوفوا هنا زربت باش كنت قبلي من تحت، la preuve باللي جاي من داخل. النجاح تاع الفوندون تاعكم كي تلقوه من داخل كيما نقولوا ماشي جامد. Voilà هنا كنت نديرو طرطق من الداخل، وندير له هكا شوية جلجلان كيما نعرفوا الجلجلان مع حلوة الترك هي اللي تخرج، زعما ما كان لا ديروا شوكولا ولا فيس، ديروا ديما thème اللي يخرج على الحاجة اللي راكم دايرينها. Voilà حبيت هكا رشه خفيفة تاع جلجلان، حبه تاع لوز pas plus، حبيتها حاجة تخرج لي مع حلوة الترك وتجيكم. صدقوني البنات الناس اللي حتسيها خلوا لي رايكم. شوفوا هنا انا ما خليتهاش بردت لي مليح في الاخرى، mais حبيت نوريكم هنا وكنت نزرب. شوفوا كيف تتنحى، انا درتها شوية طرية c'est pour ça، mais خرجت لي ما شاء الله. ها نحي papier في تنحيها facilement، غرق لي الاخر، تعاود ديكوريتها بشوية لوز من فوق. وهذا ما كان، صدقوني وصفه ما فيها والو، وبنه بنه بنه روعه. Surtout الناس اللي كيما قلت لكم انا استعملتها في البنيون حلوة الترك الفوندون كيف كيف كليناه جا ما شاء الله. دوك نوريكم تتفاصيل من داخل كيفاه جا. شوفوا القوام تاعو من الداخل كي توشيه بالمغرف، شوفوا واحد البنه روعه. ماذا بيا تسيوه وتخلوا لي رايكم، والناس ماشي مشتركات دير اشتراك، ديروا لي like و j'aime، ومرحبا بكم. تتفاصلوا like و j'aime هي نفسها. معليش ملتقانا في فيديو جديد ان شاء الله.